طريقة المطبق السمك، بس بطريقة مختلفة وكلش راح تعجب. سمك ما يحلى اذا ما فوق كركم وكاري، ونعطيه رشة ملح معدلة. السمك مالتنا المعدل على الزيت الحامي. هو عندنا السمك، اويلي يابه، من نشتغله بزل وعندنا الماي دا يفور، ملح. استوت عندنا حبايه التمن ثلاث ارباع، راح نبزلها. نسوي الحشوه مال السمك ونضيف الشعريه. خذت لون عندنا الشعرية ونضيف المي. ما نشفت عندنا الشعرية من الماي، نضيف التوابل: ثوم وبصله مطحون، كركم وكاري، سبع بهار، هيل مطحون، ندير الكشمش، نضيف المعدنوس، فوق الشبنت. احنا الخضار بس ريته شوية تدبل، ونضيف فوق البصل، وتكرمل عندنا البصل، ونضيف الحشوه اللي سويناها، ونضيف السمك، ونضيف التمن، وعلى الطبقة الثانية هم نضيف الحشوة، ونضيف بالطبقة الثانية بعد سمك، ونضيف من التمن، نخليه على نار هادئة يتهدر التمن. استوى عندنا المطبق السمك. بسم الله، شوفوا اللوحة الفنية، بسم الله.